تعال احكي لك قصة عن راجل من كتب التاريخ تعتبر اتنسى، لكن الراجل ده لو اتعمل عنه فيلم هيدغدغ الدنيا حرفيا. الراجل ده وقف قدام نابليون بونابرت بنفسه وما خلاهوش يحتل الشام في توقيت ما كانش فيه مخلوق على وجه الأرض يقف قدام فرنسا. تعال احكي لكم ايه الحكاية وايه قصة الراجل ده. في رجالة التاريخ حاول يدفنهم، لكن هم اللي سووا بصمة على وش التاريخ، وكان من ضمن الرجالة دي أحمد باشا الجزار. أيوة الجزار، ما تستغربش إن الاسم، هو ولا كان قتال قتلة ولا كان سفاح، ده كان قائد عظيم، ووصل في يوم من الأيام إن هو كان قائد عسكري. اتولد أحمد باشا الجزار سنة 1734 في البوسنة كعبد. والله زي ما بقول لك كده كان عبد، واشتراه علي بيه الكبير لما كان ولي مصر. علمه القتال وعلمه السياسة، ووصله إن هو يبقى ولي عكا سنة 1775. أحمد باشا الجزار كان قوي وشديد جدا في حكمه، وده كان السبب إنه يتسمى باسم الجزار. نابليون بونابرت لما دخل مصر سنة 1799 كان عاوز يكمل ويدخل يغزو الشام، وقال نبتدي بعكا. الكل خاف واترعب، ده نابليون يا جدعان، لكن الجزار كان له رأي تاني، وقف وقفة أسد حصن عكا وكأنها قصر، لم الفلاحين والأهالي وحتى كمان جاب جنود مرتزقة، ووقف بنفسه على السور رغم إنه كان وصل سن 65 سنة وكمان كان مصاب. نابليون بحصاره لعكا وصل لشهرين كاملين من مارس لمايو 1799. كان ضرب بالمدافع، وحتى كان بمساعدة جنوده بيحاول بأي طريقة إنه يتسلق السور، لكن الجزار كان واقف وبيصد بكل حزم وقوة. وفي النهاية بعد كل محاولات نابليون اللي بقت بالفشل اضطر إنه ينسحب. نابليون كتب في مذكراته عكا البداية والنهاية. الراجل اللي وقف وتصدى لكل هجمات نابليون اتوفى 1804 واتنسى في حكايته، واحنا النهارده قررنا نفتحها من جديد.